كلشي كيسولني شنو هو الفرق بين البرا ديال الزاج والبرا ديال البلاستيك. بالنسبة للبرا ديال الزاج من هنايا ما كتعيش، كتضغطي هكا عادي ما كتعيش. الرقم ديالها كيكون 20، كيكون يا اما قصير هكا ولا طويل بزاف، كيكون طويل ياك، كيكون الراس ديالها طويل اكثرية فاش كتشرو كيكون طويل. هادوك انا خديتهم بوحدهم، هاد الريوسه خديتهم بوحدهم. بالنسبة للبرا ديال البلاستيك هي هنايا سميتو ديالها غليظ، ولكن تقدروا مثلا تحيدوا هذا وديروا ديال الزاج، زعما ديروا هذا الراس هذا، تقدروا تحيدوا هذا وديروا ليه هذا الراس، تخدموا به عادي ماشي مشكل، يعني ما عادي تقدروا تخدموا بها. غير حنايا ولفنا هادي، وهادي ما كتعذبش في الخدمة وخفيفة في الخدمة، هادي ثقيلة في الخدمة وهنايا الا ضغطتي عليها كتعذبك. وبالنسبة للبرا ديال البلاستيك من الاحسن الا بغيتي، من الاحسن ديري ليها هكا بلاستيكه بحال هكا، تحكيها من هنايا بقاعه الحرش ياك، باش ما تبقاش تزير ليك وسط هنايا، وديري ليها تاخدي ميكه على قد هادي تقريبا وكديريها ليها هكا من الداخل، شفتوا، كديريها ليها هكا من الداخل وكتدخليه منها ما كتبقاش، وكتدخليها لهنا منها ما كتبقاش هادي تبقى تحصل لك هنايا هاد الكحله كتبقاش تحصل لك. وفاش كديريها مثلا كتخدمي بها ما كتعذبكش، الا حكيتيها ما كتعذبكش بزاف، فهمتوا؟ بالنسبة لها انا هذه نقدر نخدم بها ما عندي حتى مشكل، وغيجيني النقش زوين، وبهذا الراس هذا غيجيني النقش هو هذاك ورقيق، وغادي نديرو تجربه وغادي نقشو نفس النقشه نفس الرشمه نرسموها بهادي، وغادي نرسموها كذلك بهادي، وتشوفوا نتوما بعينيكم. صافي يلا نبداو نعمروا الابره. بالنسبة للابره ديال البلاستيك الا بتعمروها هنايا انا درت الحنة هي ثقيلة شوية، حتى كتعمروها شفتوا، كنحاولوا اننا نخووها من داك الهواء اللي فيها لداخل، وكنعاودو ثاني نعمروها. شفتوا حتى كتعمر، كنديروا ليها بحال هكا متبقاش معمرانه. اولا كاينه طريقه اخرى، كنحيدو هذا، كتحيدي هذا وكتعمريها من هنايا، كتعمريها وكتسدي بحال. انا كنفضل هاد الطريقة باش ما كتعمريش، فهمتي، ما كتروني ما والو. الطريقة انا احسن ليا، كتجيني بسيطة وزوينه وما كتخربقي يديك ما والو، تصبري ليها شوية وغتصايبيها هكا. باقي فيها الهواء كتحاولي انك تخرجيه بهاد الطريقة هادي. هانتوما البنات الا بغيتو تحكوا هاد الداخل، حيت انا شحال هذا ما خدمت صراحة بالابره ديال البلاستيك، وكنت كنخدم بها زعما عادي، كنت تعلمت بها وداك الشيء. الا بغيتو تحكوا هذاك الداخل ما تحكوش بزاف، انا حكيتو شوية بزاف، ولا ملي كندفع هذا كيطلع ليا الحنة مع الجناب، يعني ما تلاش مسده، ما تلاش كتدفع ليا الحنة كاملة، يعني هذاك هو الغلط اللي درت. يعني حاولوا نتوما ما تحكوش بزاف، حكوا غير شوية هكا من الجناب باش ما تبقاش توحل لكم هنا وصافي، فهمتوا؟ صافي دابا نبدا نخدم معكم شي رشيمه بهم، بعد نديروا رشيمه نفس الرشيمه بهذيك ديال الزاج. نتوما البنات غنديروا شي وريضه بهادي ديال البلاستيك، واخا انا صراحة شحال هذا ما خدمت بها، ولكن نجرب. هي كتغلط شفتوا، كيبقى داك الهواء مدفوع. يعني انا كنفضل البرا ديال الزاج ما كتعذبش صراحة في هذا الشيء، في هاد الامور. شو اي راه كتنقش زوين، غير هو كيكون غليظ شوية، ولكن يعني هاد الغلوضيه زوينة، يعني زوينة القياس. هاد الغلوضيه تقدري تنقشي بها الناس هانيه، ما كاين حتى مشكل. كاين اللي كيعجبو كاع هاد النقش هكا، ما كيبغيش داك الرقيق بزاف. شفتوها رشيمه زوينة، برا ديال البلاستيك، يعني راه ما كاين حتى شي فرق. شتي الا تعلمتي النقش راه غتنقشي باش ما. شفتوها هاي ديال برا ديال البلاستيك. دابا غندير معاكم بحالها ببراد الزاج، ها هي بحالها. بحال براد الزاج، هي بسم الله. كنديرو نتوما راه الابره الا تعلمتو الابره كتحكموا فيها. الابره كتحكموا فيها نتوما. شو انا الابره الزاج مولفه دابا، فهمتي، مولفه الخدمة بها، جاتني ساهله. ولكن حتى ديال الميكا راه ساهله، غير خصك تعرفي ليها. هنايا نديرو نفس الحاجة، حتى هي راه ديال الزاج، واخا هي رقيقه تقدروا مثلا تغلظوا وترققوا كيف ما بغيتو نتوما. يعني الابره هي اللي نتوما اللي كتحكموا فيها، ماشي هي اللي كتحكم فيكم. شفتوا هنا ثاني نديرو دوك اللعيبات هكا شطيطيبات هكا والنقاط. وهنا اش درنا؟ شطيطيبه ديال 3. والفيديوهات مثلا غنبقى كاع نديرهم معاكم بالبرا ديال البلاستيك. شفتوا يعني ما كاين حتى شي فرق، الشيء اللي تعلمتي غتخدمي بهادي وغتخدمي بهادي، مكاينش الفرق بزاف من ناحية الرق. يعني نتوما اللي كتحكموا في الخط كيف بغيتوه، واش يطلع رقيق ولا يطلع غليظ كيف ما بغيتو، سواء كانت عندكم هذه رقيقه سواء كانت عندكم هذه غليظة، نتوما اللي كتحكموا في الرشيمه، نتوما اللي كتحكموا في النقش. فهمتوني؟ يعني الا تعلمتو نتوما اللي غتحكموا في الابره، واخا تكون غليظة تقدروا ترققوها، واخا تكون رقيقه تقدروا تغلظوها كيف ما بغيتو. كيف ما قلت لكم هنايا هذه خصكم هي تعرفوا الطريقة ديالها، هي شوية كتعذب صراحة من ناحية هنايا، الا خدمتي بزاف غتعذبك من هنايا شوية. اما من يعني هاد القضية ديال هنا، هذا قلت لكم حكوه شوية وما تحكوش بزاف كما درت ليها انايا. تزدت لها دابا راه زدت لها الميكا، كنت درت لها غير واحد الفاص ديال الميكا، دابا راه دايرة ليها 3، عاد جات هي هذيك. فهمتوا؟ صافي، وكتخدموا بها كيف ما بغيتو. هي يعني ديال الميكا حتى هي مزيانه من ناحية الخدمة، خصكم هي تعرفوا شتو. يعني رققت كيف ما بغيت نغلظ غنغلظ، بغيت نحط الخط غنحطو شتو غليظ نرققو، ها هو رققتو. فهمتوا؟ يعني نتوما كتحكموا فيها كيف ما بغيتو صافي. يعني داكشي مسالة هذا مسالة وقت ديال انكم تعلموا. وانا كنفضل اللي عنده امكانيات ياخذ ابره ديال الزاج، اللي بغى يتعلم وداكشي من الاحسن ياخذ غير ديال البلاستيك، راه دايرة غير درهم اولا المهم من درهم حتى ل5 دراهم ما فيتهاش. هذه دايرة من 20 درهم على حساب كل واحد بشحال كيبيعها، كاين اللي كيبيعها ب 20 درهم، كاين اللي كيبيعها ب 25 درهم، كاين اللي كيبيعها ب 30 درهم. بالنسبة للريوسه راه كتقدروا تيكون معاها بزاف 20، هذا الرقم هذا اللي عندي انا كيكون فيها بزاف هو 20 وكيكون طويل. انا هذه خديتها مع بعض الشوكات، هذه خديتها مع هادو، ولكن ما خديتش البواطه راه بوحدها. هذه انا غير انا درتها فيهم استفتها فيهم وصافي. فهمتوني؟ يعني الشوكات خديتهم تقريبا الا هاد الجوج، خديت هادو كاملين الا هاد الجوج خديتهم عند العطار. يعني اللي كيسولني انا خديتهم عند العطار وما كيكونوش ديما، يعني كتقدروا تلقاوهم مقطوعين. حاولت نجاوب كاع دوك الاسئلة اللي كيجوني. بالنسبة لهاد اللي برا كيكونوا فيها الارقام، هادي هذه ديال الحديد يكونوا فيها الارقام. هادو ديال البلاستيك راه ما فيهمش الارقام وانما فيهم الالوان. هنايا عندك الصفر، هذه حتى هي رقيقه، هذه بزاف كاع عليها، هذه رقيقه وهذه رقيقه عليها، هذه موف بنفسجيه. عندك هذه غليظه، هذه راه النمرة ديال البلاستيك العادية هي باش خدامه دابا، نفسها هي هذه ديال البلاستيك. شنو باقي مازال؟ هادو تا هما، هذه غليظة شويه، هذه تقريبا بحال نيت النمرة 19. في هادو كاين فيها 19، 19 و 20، زوينة ما كتكونش غليظة وما كتكونش رقيقه بزاف. 19، 20 كتكون رقيقه شويه، هذه رقم 20. المهم انا حاولت انني نجاوب على تقريبا كاع الاسئلة اللي كيجوني بزاف les commentaires، وكنتمنى الفيديو يكون استفدتوا منه وفهمتوا، واللي بغى يسول على شي حاجة يحطها ليه في les commentaires وغادي يجاوب عليكم ان شاء الله فيديوهات جايين.